مساكم الله بالخير. اليوم إن شاء الله بسوي طبق اسمه زرشك بلو، وهذه مكوناته والحين بشرحها لكم. عندي عيش منقوع ومنقوع الزعفران وماي ورد وبصل وزرشك ودياي وزبدة وبهار. البهارات هي بهار دياي وفلفل أسود وهيل ناعم وكركم ومعجون هني عندنا وليمون، وهذه المكونات سهلة. في ناس راح تسألني شنو معنات الزرشك. هذا هو الزرشك، دشوا جوجل كتبوا زرشك يعطونكم معلومات كافية وافية عنه. حطيت زيت وبصل وبحط البهارات الناعمة وبحمس البصل شوي، وتالي بحط الدياي عليهم. وبعد ما طلعت ريحة البهارات الحين انزل الدياي، وتقدرون تفصلون الفخذ عن الصدر، يعني هذه مسألة اختيارية لكم. عموما راح نقلب الدياي من كل الجهات، وبعد مرور تقريبا 7 دقايق على تقلب الدياي الحين نحط الماي الحار. بسم الله الرحمن الرحيم. ما نحط وايد لين مستوى الماي راح يكون لغاية نص الدياي. راح نسكر الجدر لمدة 45 دقيقة، والنار راح تكون أقل من الوسط بشوي. وعلى ما يخلص الدياي عندنا نبلش بالخطوة الثانية. هني حطيت زبدة وبحط المعجون ونحمس المعجون عدل. طبعا مقصرين على النار على أقل شيء عشان لا يحترق المعجون، تطلع ريحته أحلى. وأحط منقوع الزعفران وأحط ليمون، وآخر شيء ماي الورد مقدار قرشة، واخلط. الصلصة كذي خلصت. طبعا الصلصة هذه راح نستخدمها بعد ما يستوي الدياي، راح ننزلها هني. وبعد مرور 45 دقيقة هذه الصلصة اللي سويناها بالليمون والزعفران ومعجون الطماط والزبدة، كذي يكون شكل الصلصة. طبعا راح نسكر راس الجدر، وبعد شوي نشيله ونقلب الدياي على الوجه الثاني، ونارنا أقل من الوسط. بسوي العيش الحين ماي حار وملح وهيل، وسلامتكم. بسلقه. بعد ما سلقت العيش الحين أبي أغسل العيش، أنزل منه النشا علشان يطلع عندنا العيش أبيض ناصع. وتالي بحط زبدة مع شوية دهن، وبقلب العيش شوي شوي، وأنزل العيش بالجدر وأحطه على النار الصغيرة وتحت الجدر حديدة لغاية ما يتسكر. وهني حطيت الزرشك مع الزبدة وشوية سكر، قلبتين وخلاص نشيله. عيشنا كذي ما شاء الله خلص. راح ناخذ منه جزء كذي بسيط نحطه هني، ونحط الزرشك عليه، ونحط منقوع الزعفران، ونخلط المكونات هذه كلها. وإذا عندكم فستق مبشور بعد يطلع ألذ. العيش الأبيض الحين نحط عيش الزعفران مع الزرشك. ناخذ الدياي كذي نصفيه من الصلصة ونخليه هني، وناخذ الصلصة هذه نحطها هني، وطبقنا كذي. إن شاء الله خلص، وتقبل الله أعمالكم وصيامكم، وعلينا بالعافية.